السلام عليكم. حنا في موسم زيت الزيتون، وبزاف ديال الناس كيشريو زيت الزيتون بنية الصحة وحتى البركة، ولكن الحقيقة المؤلمة كاين بزاف ديال زيت الزيتون مغشوش في السوق. اليوم غادي نعطيك طرق بسيطة تكشف بها الزيت المغشوش، وأيضا فوائد زيت الزيتون الحقيقي. الطريقة الأولى باش نكشفوا زيت الزيتون المغشوشة هي طريقة ديال الثلاجة. كنحطو شوية ديال زيت الزيتون، كنديروه في قرعة أو كاس، وكندخلوها للثلاجة من 3 حتى 5 ساعات. الزيت البلدية الحقيقي كيعقد وكيولي كثيف، إلا بقى رقيق بحال ما هو راه فيه شك. الطريقة الثانية نقدروا نختبروا زيت الزيتون من الرائحة والطعم. زيت الزيتون البلدية عنده ريحة قوية ديال الزيتون طبيعي، والطعم فيه شوية ديال المرورة والحرقة في الحلق. هاد المعايير كتنطبق على الزيت الجديدة، أما الحايلة أو اللي داز عليه عام ما عرفوش واش مغشوشة أو غير مغشوشة غير الناس الحريفية. اللون ماشي دليل على جودة الزيت. كاين بزاف ديال الناس كيشريو الزيت الا كانت خضراء تيقولوا راها مزيانه، راه بزاف تيغلطوا في اللون. كاين زيت خضر ديال بني ملال، العطاويه، السراغنه، الشياظمه، مراكش ومدن اخرى، وكاين ايضا زيت كتخرج من المعصره الذهبية، اللون ديالها ذهبي، هي الزيت ديال الصفرو ما خضراش رغم الجودة ديالها العالية. ايضا الزيت ديال تاونات زيت ذهبية رغم الجودة ديالها عالية ايضا. يعني اللون بوحدو ما كيكشفش الجودة. كاين اختبار اخر وهو الرغوه. الا سخنتي شوية ديال الزيت في المقله وطلعت رغوه بزاف راه غالبا مخلطه بزيوت اخرى. خامس مؤشر على ان الزيت مغشوش هو الثمن. راه الا شريتي زيت بلديه بثمن رخيص بلا ما نقول لك شنو شريتي، راه العصر والجودة عندهم ثمن. دابا ننتقلوا لفوائد زيت الزيتون الاصلي. زيت الزيتون كيوازن الهرمونات حيت فيه دهون صحية كتعاون الجسم يخدم مزيان. تناول زيت الزيتون كيقوي القلب والشرايين وكيهبط الكوليسترول وكيحمي من الجلطات. ملعقة ديال زيت الزيتون على الريق كتعاون الامعاء وكتنقي الجسم وكتعاون على الخصوبة عند الرجال والنساء حيت فيه مضادات اكسده قوية. زيت الزيتون كيقوي المناعة وكيحارب الالتهابات في الجسم. زيت الزيتون ضروري في كل بيت للاكل للدهن، خاصنا فقط قبل ما نشريوه نتاكدوا من مصداقية المصدر او نطحنوه على يدينا باش ما نضيعوش فلوسنا ونضيعوا صحتنا على حاجة ما كتستاهلش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.